It's not a game, it's a rich thing. مرحبا بكم فيديو جديد من قناه ريماس ارت. نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ما تنساوش تابوناو وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد. الا عجبتكم هذا الفيديو ما تنساوش في الاخر تخليو جيم ولا خليوها دابا نيت باش ما تنساوش، وخليو لي التعليق ديالكم والاقتراحات ديالكم كما كنقول لكم ديما في العنوان. كيف ما شفتوا راه اليوم غادي نتقاسم معكم بعض الافكار البسيطه وبعض الخطوات باش تغيري الطاوله ديال المكياج ديالك من شي حويجات اللي عندك في الدار. يكفي انك تضيفي عليهم بعض الاضافات اللي الثمن ديالهم يعني بعض الدراهم ماشي بزاف ديال الفلوس. الاغلبيه ديال داكشي اللي غادي نستعمل باش نقاد هاد المنظمات ما فايتش 5 دراهم. والشكل النهائي راه كيف ما شفتوا في الصوره المصغره راه اكيد غادي يكون عجبكم، وخلاص ملي غادي تشوفوا في الاخر غادي يعجبكم اكثر. ما نطولش عليكم بزاف، نوريكم اول حاجه الشكل ديال طاوله المكياج قبل التغيير، ونبدا معكم بدقه بدقه كل حاجه وكيفاش غادي ننظمها. اذا هانتوما كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالها من الفوق. مرونه خاصها تقاد. لي بانسو ها هما ما كنتش لاقيه فين نديرهم، لي كريون حتى هما كانوا غير محطوطين هنا، لي ماسكارا وايلاينر وديكشي، لي كريم اللي كنستعمل وجهي، الزيوت ديال الشعر بحال هادو ديال هاد الطالك وستيك وداك التخربيق الاخر ديماكيون مافورد داكشي كله كان تيكون محطوط هنا. لي روج ليفر، الروايح حتى هما محطوطين، لي بارفان حتى هما كاينين غير هنا. كلشي هادشي راني حاولت نخلي غير داكشي اللي كنستعملو ديما، داكشي اللي ما كنحتاجش عليه راه مخبيه، داكشي اللي كنستعملو بزاف هو اللي مخليه من الفوق، ولكن باش ما نبقاش نقلب عليه اشاك فوا في وسط المجوره ديال لا كومود، ولكن خاصني شي طريقه باش نقادهم. المنظمات ديال المكياج كما كتعرفوا راهم موجودين في السوق بمختلف الاثمنه، وحاجه اللي مزيانه راه كتكون زايده شويه في الثمن، سورتو اللي كتكون شي حاجه ديال من اون مارك معروفه. بالحق انا كيف ما سبق لي قلت لكم في لي فيديو اللي قبل كنتو فايت لكم تفرجتوا فيهم، سورتو لي فيديو ديال اعاده التدوير. كيعجبني اي حاجه احتاجت عليها في الدار، سورتو من هادشي ديال لا ديكوراسيون ولا ديال التنظيم، ولا الا كان بامكاني نستعمل شي حويجات اللي غادي يترماو وما نرميهمش ونعاود نستعملهم، نزيد عليهم شي اضافات ونعاود نستعملهم. فكنفضل 100 مره انني نعاود نستعمل داكشي اللي غادي نرميه، نزيد عليه شي حويجات وما نرميهمش، ولا انني نشري شي حاجه جديده غير هكاك باش نشري وصافي. فانا الا كانت كتعجبكم، الا كنتم من الناس اللي كيعجبكم تستغلوا الحويجات اللي عندكم في الدار ويعني تعاودوا ديروا لهم اعاده تدوير وتستغلوهم وما ترميوهمش، فانا داكشي اللي غادي نتقاسم معكم في هذا الفيديو. كما كتشوفوا كما قلت لكم هذا هو المكياج. غادي نبدا دابا نوريكم كل حاجه وفاش غادي نديرها. اذا اول حاجه غادي نبدا بها هي البلاصه فين غنحط العكوره، او البلاصه فين غادي البواطه فين غنحط لي روج ليفر. فانا اختاريت هذه البواطه هذه كيف ما كتشوفوا، هذه بواطه ديال بلاستيك كانت ديال كوطونتيج هذا ما عرفتش شنو سميتو، وقيله منظف ديال الاذنين ولا شي حاجه هكذا. المهم كانت عندي بواطه ديال كوطونتيج هذه، ومن اللي خوات خليتها واستعملت هذا الشريط اللاصق هذا. وانا غنوريكم الشكل ديالو. انا وجدت الماتيريال باش مولفه كنخدم باش نوريكم كلشي ونقول لكم حتى الاثمنه ديال كل حاجه. هذا راه كان سبق لي تكلمت عليه في واحد الفيديو كنت درت فيه يمكن كيفاش تصايبي اكسسوارات المنزل ديالك بوحدك. راه كنت الا بغيتو نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف فانا غادي نخليه. كنت قلت لكم راه لقيت ديال القفاطن تيكونوا غاليين شويه حيت تيكونوا فيهم هاد الحجيرات الوسط عامرين. هذا الحجيرات ديالو خاويين، مترو كيدير 20 درهم. راه صيبت به بزاف د الحاجات وشاط ليا منه مازال. هذا هو نفسه اللي استعملت هنا، وباش كنلصق ديما بهذيك لاكول اللي كنوريكم هذه ب 7000 كدير. ما عقلتش واش هذه الصغيره ولا الكبيره حيت كانوا عندي بزاف ولا ما عرفت. المهم الصغيره وقيله كدير 15 درهم والكبيره كدير 20 درهم. راه حتى هي كتبقى مده ما خليت ما صيفت بها، حتى هي صيفت بها بزاف د الحاجات. المهم تندور عليها بحال هكذا من هنا وصافي ديري واحد الكروه بحال هكذا وتلصقي عليها هكذا. كتقطعي القياس اللي غادي تحتاجيه وتلصقي. يمكن لك بالنسبه للتزيين تزيدي اي حاجه انت عجباتك، اي فكره طاحت لك على بالك. المهم هو
غادي نلقى فاش نحط لي روج على ليفغ ديالي بلا ما نحتاج انني نشريها، ونقدر نزيد فيها الا بقى لي ليسباس نقدر نزيد حتى لي ماسكارا هنا حتى هما. المهم كانت هذه هي الفكره الاولى. الفكره الثانيه هي فين غادي ندير لي بانسو ولا الفراش ديال المكياج. فبالنسبه لي بانسو انا اختاريت ندير قرعه بحال هذه، انتما كيف ما كتشوفوا كتبان لكم فيها. هذه قرعه ديال اش كانت ديال قهوه سريعه الذوبان. قرعه ديال قهوه سريعه الذوبان ملي سالت ليا، هذه ماشي نسكافي واحد الشكل اخر، داكشي علاش عجبتني وخليتها نسكافي. راكم عارفين كتجي مايله واحد شويه من هنا داخله من هنا ومايله من هنا. يمكن لكم تستعملوا اي قرعه بقات عندكم، قرعه ديال كونفيتور ولا ديال ماتيشا ولا المهم نتوما يمكن لكم تستعملوا اي حاجه كانت متوفره عندكم في البيت. هذه قرعه ديال قهوه سريعه الذوبان خليتها واستعملت هاد العقيقات هادو ولا هاد الحجيرات ولا ما نعرفش شنو. المهم هما عقيقات الصراحه، حيت فيهم واحد التقيبات ملي يمكن لك تدخلي البرا. كنت قلبت عليه ما فيهمش تقيبات وما لقيتهمش صافي وخديت هادو كيتساروا قله هما في القفاطن وديكشي. المهم انا خديتهم، انا غنقرب لكم باش يبان لكم مزيان. ها انتم الشكل ديالها كيفاش داير. نوريكم هادو كتاخذوهم بالعبار، يعني شحال ما بغيتو. كتقدري تقول ليه عطيني 5 دراهم 10 دراهم على حسب انت شنو بغيتي تصايبي وشنو بغيتي تستعملي. ما عرفتش فين هي بدي نلقاها عندي بزاف، راه كنت صايبت بهم بزاف الحاجات كما قلت لكم في هذاك الفيديو ديال اللي كنت كنصايب فيه، اللي درت فيه الديكورات ديال اللي يمكن لك تصايبيهم في الدار. ها هي الخنيشه كنت خديتها ب5 دراهم، راها عامره. صايبت بها هذه وما عرفتش شنو صايبت بها اخر. وقيلا صايبت بها واحد الحاجه كتحطوا فيها الكتوبه هكذا. كنت صايبتها من الكريطنات ديال كونفليكس. كنت زوقتها بهذه وكنت صايبت بها شي حاجه اخرى ما عقلتش. المهم كنت صايبت بها بزاف الحاجات اخرين. قلت لكم راه 5 دراهم فيها الخير والبركه، عمرت لي هذه كامله وصايبت منها شي حاجات اخرين. انت غتاخدي القياس ديالك عينك ميزان، قولي عطيني 3 دراهم ولا على حسب انت شنو بغيتي تزيني وشنو بغيتي تقادي. هذه الفكره كتنطبق حتى على هذه البواطه اللي وريتكم قبيله. يمكن لكم حتى هذه تزينوها بهذه الطريقه بلا ما تزينوها بهذا الشريط. المهم انا غير بغيت ننوع كل مونطين بغيت يكون في شكل، داكشي علاش هذيك درت فيها الشريط وهذه درت فيها العقيقات. الطريقه ديال الخدمه سهله بزاف. كتحيدي هذاك الورقه اللي مغطيه القريعه اللي غادي تستخدمي، كديري عقيقه حدا عقيقه ياك، وكتبقاي غادا بالتتابع حتى كتكملي الصف، والصف الثاني كتجي ما بين عقيقه وعقيقه كديري العقيقه الاخرى. سهله. ها انتم الصف الاول كتكملوا، والصف الثاني ما بين كل عقيقه وعقيقه كتزيدي عقيقه واحده اخرى، ما بين كل جوج كتزيدي وحده، ما بين كل جوج كتزيدي وحده حتى كتكملي هذا الصف وكديري نفس الطريقه لتحت. عاوتاني ملي كتهبطي ما بين كل جوج غديري وحده. بالنسبه للطريقه ديال التزيين كتبقى اختياريه لكم. انا هنا الفوق درت هذاك الشريط بحال اللي وريتكم قبيله اللي درتو في البواطه اللي غادي ندير فيها العكوره. وهنايا درت هاد السينته هذه كدير درهم المترو. راه عييت نقلب عليها قبيله ما عرفتش واش سالات ليا ولا يمكن سالات، حيت هي راه صايبت بها شحال من حاجه. غادي ديري الوريده اللي عجباتك، الشكل اللي عجبك. وزدت هنايا عقيقه يمكن لك تزيديها بلاكول اولا تزيديها تخيطيها بالخيط. انا كنت خيطتها بالخيط باش ما طيحش، حيت لاكول ما بغاتش تلصق ليا في هاد السينته هذه. بالنسبه لاكول نسيت ما قلت لكمش قبيله ماشي بالضروره تستعملوا هذه كنستعملها انا، غير كنصح بها حيت كتجيني مزيانه براتيك، حيت فيها داك الراس ديالها رقيق بزاف، رقيق ويمكن لك تستعملها يعني بسهوله. ويعني كتعرفي فين تحطي هذاك الساق، وفي نفس الوقت كتلصق مزيان فريمون ما تيطيحوش. راه مده هذه وهذه عندي مده، وانا تنقول اصلا في القناه كل مره كندير شي حاجه ديال اعاده تدوير كنقول لكم راني غندير منظمات ديال المكياج، يلا كتب اليوم انني نصور هذا الفيديو. المهم هذا هو الشكل ديالها كما قلت لكم. كتزيدوا بابيون هنايا ولا اي حاجه كما عجبكم. ها هو الشكل ديالها، وهي اللي غادي نحط فيها لي بانسو من بعد غادي نوريكم الشكل ديالها. الفكره الثالثه هي فين غادي ندير هاد لي كريون هادو كاملين. فبالنسبه لي كريون انا اختاريت هاد القريعه هذه تعرفوها فاضحه راسها القرعه ديال النوتيلا. قرعه ديال النوتيلا شنو ليش كنت بغيت نستعملها في الاول كنت بغيت نستعملها، كان ديجا استعملتها كنت كندير فيها شمعه الوسط. هاد الفكره كنت شفتها في شي بلاصه والله ما عقلت فين. المهم في شي قناه اجنبيه كنت شفتها ديال كدير سكوتشات بشي طريقه، اي طريقه عجباتك، وكتصبغها بالرشاشه ومن بعد كتزين القريعه وكدير فيها شمعه الوسط. الضوء ديال الشمعه كيبقى يخرج من هاد الفراغات هادو اللي كاينين هنا. فانا كنت درتها في الاول على ود الشمعه، ومن بعد صافي من بعد كنت صايبت شي شميعات اخرين دابا نوريهم لكم.
دابا ندير لكم شي فيديو اخر ديال صناعه الشموع في البيت وصافي. وخليت هذه على ود لي كريون. هذه الطريقه ديالها كما قلت لكم سهله، راني شرحتها لكم. كتاخذوا سكوتش كتقطعوه باي طريقه بغيتو. انا راني قطعته عشوائيا هنايا. يمكن لكم ديروا قليبات صغار، يمكن لكم ديروا نجيمات، يمكن لكم ديروا قلب واحد اولا نجمه واحده اولا شكل واحد هنايا الوسط مثلا كما عجبكم، وكترشوها من برا بحال هكذا. ومن بعد هذاك السكوتش كتحيدوه. داك السكوتش اللي درتو على شكل نجمه ولا على شكل قلب ولا داك السكوتش اللي لصقتوه في هاد البلايص كاملين، من بعد ما كترشوها وكتنشف كتحيدوا هذاك السكوتش كيبقاو دوك الفراغات ديالها بحال هكذا. ومن الفوق زدت انا هاد السينته هذه بحال الديكور اللي قلت لكم قبيله، حتى هي كتباع المترو. بالحق هذه كدير 2 دراهم المترو، حتى هي راه يمكن لكم تصيبوا بها شحال من حاجه وتشت لكم منها الخير والبركه. حتى هي راه شحال صيبت منها شحال من حاجه ودرت فيها هاد البابيون هنا وصافي. هذه هي اللي غادي نستعملها باش ندير فيها لي كريون. وهنا تهنيت منهم باش ما تبقاوش دايرين ليا البلبله فوق من ديك لا كومود. بالنسبه للفكره الرابعه فهي فين غادي نحط الزيوت ديال الشعر وهذوك لي ترويك اللي كنستعمل في ازاله الشعر ديال دوك الورقات ديال لاصيغ، داك الادوات ديال لاصيغ كاملين ديال ازاله الشعر والزيوت ديال الشعر كيف ما قلت لكم. فهذه حاجه هذه انا اي حاجه متعلقه بالشعر غادي نديرها هنايا. وهادو المهم اي حاجه عندها علاقه بالشعر غادي نديرها هنا. علاش؟ حيت قبيب راه شويه هاد البواطه اللي صايبت. هاد البواطه كانت ديال الصباط ديال واحد الصباط، هانتوما ها هو الاصل ديالها. لا ديال الصنداله يا ربي كانت ديال الصنداله. المهم ما علينا، الا كانت عندكم بواطه ديال الصباط ولا ديال الصنداله ولا اي بواطه عندكم بهذا الشكل هذا ما ترميوهاش واستغلوها حتى هي كمنظم. خديتها وغلفتها. باش غتغلفوها باي بابي عندكم، سواء بابي اديزيف داك اللي كتحيدوا منه اللور ديالو وكيلصق بوحدو، سواء بحال هذا. انا هذا كان عجبني كنت شريته واستعملت غير لاكول ولصقته. غتاخذوا القياسات اللي بغيتو وغادي تغلفوها كامله. بالنسبه للفوق البلاصه منين كتهز، فانا خديت غلاقه ديال القرعه ديال الريحه. راكم عارفين هاد الغلاقه ديال القرعه ديال الريحه ديال المديني. خديتها كانت ديال واحد القرعه اخوات ولصقتها هنا باش نبقى نحلها ونسدها. فهذا هو الشكل ديالها. وغادي ندير فيها كما قلت لكم كاع داكشي ديال اللي عنده علاقه بالشعر. انا غادي نوريكم من بعد كيفاش غادي تجي. الفكره السادسه وهي فين غادي نستف هذوك لي بارفان اولا هذوك الروايح اللي عندي، دوك القراعيط ديال العطور اللي كاينين. الفكره السادسه غادي نصايبها انا وياكم دابا حيت مازال ما صايبتهاش. غادي نحتاج فيها لهاد المرايه ديال 5 دراهم. يمكن لكم تشريو هاد القياس ولا قياس كبر منها. المهم هذه 5 دراهم. يمكن لكم تشريو قياس اللي كبر. انا هذه كافياني. وغادي نحتاج ليها هادو ديال الريدويات ديال الريدو اللي راكم عرفتوهم. ما عرفتش شنو سميتهم، لي زانواق اللي تيقولوا لهم، يمكن ما عرفتش. المهم هادو ديال الريدويات هما اللي غادي نحتاج عليهم. وغنحتاج حتى لهذه اللي كتعلق فيها الجعبه ديال الريدو. غادي نوريكم من بعد علاش. بقاو معايا حتى تشوفوا الطريقه ديال التحضير ديال هاد المنظم. اول حاجه غادي ندير هي غادي نحيد هذيك البلاستيكه اللي دايره على الزاجه على المرايه. راه كتحيد بسهوله كما كتشوفوا. انا هرستها من هنا، كنت بغيت نخليها صاينه باش نصايب بها شي حاجه اخرى ولكن تهرست ماشي مشكل. غادي نحلها كامله باش غادي نستعمل غير هذيك الزاجه اللي غنلصق فيها دوك الدوائر ديال الريدو. انا غنوريكم كيفاش. الوغ هنا كما كتشوفوا غادي نحتاج هذاك الكوتور ولا موس اللي قدرتوا تقطعوا به هذيك البلاستيكه من التحت. انا غنستعمل هذا. غادي تشدوا هذوك الدوائر ديال الريدو وغادي تحيدوا لهم هاد الرجيله التحتانيه هكذا. غادي تقطعوها باش يوليو بهذا الشكل هذا مبسطين من التحت. غادي تستعملوا لاكول وغادي ديروها لتحت وغادي تثبتوهم بهذه الطريقه هذه حتى تدوروا على المرايه كامله. هذا هو الشكل ديالها انتما كيف ما كتشوفوا. انا ما كملتهاش كامله، يمكن لكم تكملوا الدوره في هاد البلايص اللي خاويين. ما كملتهاش كامله حيت ما غاديش تقدني للروايح. كان خاصني ناخذ وحده كبر من هذه باش يلاه تقدني ليهم. هذه ما قداتنيش. ما علينا. البلاصه علاش غادي نحطوها هي هذه اللي وريتكم قبيله. غادي نلصقوها من التحت باش نقدروا نحطوا عليها هذيك المرايه. الفكره السادسه غادي نحتاج فيها لهذا البلاطو هذا ديال 5 دراهم حتى هو. غادي نحتاج ليه باش هذوك القريعات اللي صايب اللي وريتكم قبيله ديال اللي فيهم لي بانسو اللي فيهم لي كريون واحد وداك كريم غادي يشيطو غيخصهم يتحطوا وحده دوك القريعات هنايا. فهاد البلاطو هذا الطريقه ديالو سهله. غادي ناخذ هذيك الرشاشه ديال الالوان راكم عرفتوها فيها لاغجونتي فيها الدوغي فيها بزاف ديال الالوان. غناخذ ارجونتي باش نبقى في نفس التيم باش نبقى في نفس الالوان اللي كاينين. حيت خليت كنت درت الغوز والارجونتي في هذوك القريعات بجوج وحتى هادشي كله ارجونتي. فدونك غادي نبقى في
في نفس اللون غادي ناخذ ارجونتي وغادي نصبغ هاد البلاطو ونقدر نزيد عليه بعض الاضافات وهو اللي غادي نحطو باش نستف فيه هادشي. بقاو معايا باش تشوفوا الشكل النهائي ديال طاوله المكياج من بعد هاد التغييرات البسيطه. اذا هذا هو الشكل ديال البلاطو من بعد ما ساليتو، راه صبغتو بالدوغي مازال ما نشفش مزيان، راه مازالين فيه شي بليصات ما ناشفينش، ولكن واخا هكاك باش نكمل التصوير ديال لا فيديو زدت عليه هداكشي اللي قلت لكم، هادشي اللي كان شيط ليا ديال العقيق ودرت ليه في الجناب هاد التينتات. كما قلت لكم راه يمكن لكم بالنسبه للتزيين ديروا الطريقه اللي بغيتو نتوما. هذا هو الشكل النهائي ديالو. غادي نبدا نقاد كل حاجه في بلاصتها. غنبدا بالبواطه اللي قلت لكم غادي ندير فيها داكشي اللي متعلق بالشعر، غنقاد فيها الزيوت كاملين. غنزيد فيها هادو حتى هما حيت باقي كاين لسباس. غنحط فيها حتى هادو ديال ازاله الشعر الزائد، وغادي نزيد فيها دي كريم اللي بقاو شايطين ليا، وغنحط هذه حتى هي، وغنحط فيها يمكن بيبي كريم حتى هو اللي بقى وفون دو تان باش ما يبقاوش حتى هما الفوق. حطيت البواطه في المجر ديال لاكومود باش يبقاو مجموعين هنا حتى من بعد نغطيها. غتبقى هاد البلايصه نقدر نزيد فيها شي حاجه الا تفكرتها. وهنا جمعت لي زاكسيسوار كاملين حتى هما حيدتهم من هاد البلاصه باش ما يبقاوش معمرينها ليا حيت كانوا محطوطين هنا. حطيتهم في لي بواط. ديك الساعه الا احتاجيت لشي حاجه غناخذها من هنا حسن باش تبقى كل حاجه باينه في بلاصتها. وحتى لي باليت ديال المكياج جمعتهم حتى هما هنايا باش الا بغيتهم حتى هما نجبتهم زعما من هنا نيشان بلا ما يبقاو محطوطين هنا. غادي ندوز دابا للترتيب ديال الطاوله من الفوق. اذا كما قلت غادي نقادهم. المهم راه كيبقى لكم الاختيار نتوما ديك الساعه ديروا اللي بغيتو. انا حرت ما عرفتش شنو غندير في الصراحه ولكن في الاخر قلت غنحطهم هكذا وصافي. نحط لا كريم ايدغاتونط ديالي حتى هي ما نساهاش باش ما نساش ليدغاتاسيون يوميا. وصافي غادي نخلي هذه هكذا وهذه حتى هي غنحطها هنايا. المهم هادشي قابل للتغيير. من بعد لا دارت لي فخو عاوتاني غنعاود ندير حاجه اخرى. هذه كنت صايبتها في الفيديو ديال الاكسسوارات ديال البيت. راه قلت لكم غنخلي لكم الرابط حتى تفرجوا فيه الا بغيتو. جاتني غادي تمشي مع هاد الالوان اللي كاينين هنا وحطيتها. وحطيت حتى داك ديفيوزور دو بارفان اللي كنت صايبت، راه كنعمرو مره ملي كيخوى. راه تقدروا تلقاو الطريقه ديال كيفاش صايبتو في نفس الفيديو اللي قلت لكم. حتى نخليه لكم لتحت وتشوفوه في صندوق الوصف. هذه ديال لي بارفان ها هو الشكل ديالها كيف ما كتشوفوا هكذا كتجي في الاخر. كما قلت لكم انا استعملت مرايه صغيره، يمكن لكم تستعملوا مرايه كبر منها وتعمروا هاد البلايص اللي بقاو خاويين دوروا عليها كامله. المهم راه قلت لكم تقدر دور ليا في الخو ونعاود ندير شي شكل اخر. انا بدلته، رجعت البلاطو لوسط ورجعت لي بارفان على اليمين ورجعت خليت هذاك الشيء في بلاصتو. ديك لابواط ديال لي روج عليها خليتها تما، وهذاك الديفيوزور دو بارفان حتى هو خليته اللور. المهم هذا هو الشكل اللي عجبني في الاخر خليتهم بحال هكذا. نتمنى هاد الافكار يكونوا عجبوكم وحتى نتوما تطبقوهم. ولا طبقتوهم علاش لا ما تقولوهاش ليا في التعاليق. الا عجبكم هاد الشيء خليو ليا جيم لا فيديو، خليو شي تعليق زوين بحالكم. ولا كانوا عندكم شي اسئله واحده اخرين ولا شي اقتراحات اخرين مرحبا بالاقتراحات ديالكم. كنتمنى ان الشكل النهائي يكون عجبكم. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. تهلاو فراسكم وبسلام عليكم.